انا مش شوشو. اهلا. انا شوشو في البوليس. يعني ايه شوشو في انت هتعملي لي ايه؟ ما تخافيش. وانت ملبساني ليه كده؟ ما تخافيش، حطي ايدك على الجهاز ده والجهاز ده. اسمك ايه؟ جنى. برافو. عندك كم سنه؟ 7. حاسه انك مرتاحه ولا حاسه انك قلقانه وخايفه مني؟ لا لا عادي بصراحه، انا خايفه منك. تحبي المدرسه؟ بحبها. وصحابك في الفصل بتحبيهم؟ كلهم؟ في واحدة بس ما بحبهاش. 2. اسمهم ايه؟ صباح وملك. بس. وصباح بتقولك ان هي احلى منك مش كده؟ وانت شايفة ان هي احلى ولا انت احلى؟ لا انا شايفة انك انت احلى؟ ليه؟ على فكرة صباح احلى. خلاص هي احلى بس هي مش احلى. تحبي مين اكتر، مامتك ولا باباك؟ باباي. ليه بتحبي باباك اكتر؟ علشان بيعمل لي اللي انا عايزاه، وكمان بياخدني في اي حته هو رايحها. بس طيب يبقى صحيح انت كسبتي كمان معايا. شكرا. يلا طب لك ماشي ماشي. يلا شيلي ده. انت بتحبيني ولا لا؟ والله بحبك قوي. انا كمان. تعالي بقى انت. حاضر. يلا بس على فكره، بس على فكره صباح دي وحشه. صباح ايه؟ وحشه. هو دوت عارف، هو لسه متصل بيك. صباح حلوه ولا وحشه؟ حلوه. هو لسه هيفضل مكمل معاكي؟ خلاص هو ده ارتبط بدماغك. اوعي تقولي على صباح وحشه تاني، عيب كده. عيب ليه؟ هي عيب. هي مش اكبر مني. لا عيب، مش لازم اللي اكبر منك، حتى اللي اصغر منك لازم تقولي عليه حلو. وكل الناس اللي ربنا بيخلقها شكلهم حلو، اوعي تتريقي على حد تاني. حاضر. يبقى صباح حلوه ولا وحشه؟ حلوه. وانا تخينه ولا رفيعه؟ ترفنعه. يلا خلاص امشي. باي.